السلام عليكم. السلام عليكم. العربي عبد الرزاق، مسير مؤسسة مداح النجاح للتغذية العامة. هنا رانا في سوق الرحمة اليوم، موزع زيت صافية وموزع علامة لايف تاع détergent، موزع علامة لايف تاع détergent، موزع المصبرات، المواد الغذائية. الحمد لله راه كاينه وفرة بالنسبة كما زيت المائده، زيت صافية راه كاينه وفره. رانا يوميا يوميا الزيت كاين موجود. نطلبوا ان شاء الله من المواطنين شوية برك النوعيه الزيت صافية هذه اغروديف، هذا تاع شركه وطنيه جوده عاليه. زيت صافية راه معروفه، راه الحمد لله بدات توزع في تيارت. هذا الاسابيع هذه راه بداو المواطن التيارتي يعرف العلامة تاع زيت صافيه. اما بالنسبة للمواد الغذائيه، كامل المواد الغذائية راهي فاني متوفرة وراهي اسعار تنافسيه والحمد لله. ورانا في سوق الرحمه، سوق الرحمة هذا هنا راه في قاعة بالعربي في جوماتري. نطلب مواطن تيارتي يشرف على هذه القاعة هذه، وان شاء الله نكونوا في حسن الظن تاعكم ان شاء الله، والسلام عليكم. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بمناسبة حلول شهر رمضان، سوق الجواريه، سوق الرحمة معروفة بالجماتري، مرحبا بكم. الاسعار في متناول الجميع، الزيت متوفر بكمية كبيرة من مواد غذائيه، من حبوب الجافه، كل شيء راه متوفر. ان شاء الله يكون المواطن في حسن الظن ان شاء الله. رئيس المكتب الولائي للمنظمة الجزائرية لحماية المستهلك. اليوم رانا في هذا السوق اللي فتحه السيد الوالي. اليوم احنا كحمايه المستهلك وشريك استراتيجي لمدير التجاره، هنا من ناحية الاسعار رانا نشوفوها يعني عقلانية على برا، من ناحية الدجاج، من اللحوم البيضاء، من ناحية ال dinde، من ناحية الدجاج، من ناحية المواد الاستهلاكية يعني مثل الزيت، الفارنه، يعني une grande différence ما بين هنايا وما بين برا. وانا ماذا بيا ان شاء الله من هذا المنبر نوجه نداء للمواطنين ان تكون عندهم يعني واحد ثقافة الشري، يسمحوا لي بالعبارة، ثقافة الشري، اللي يسحق بيدو يدي بيدو، اللي يسحق نص يسحق نص. وإن شاء الله والشيء اللي رانا متمنينه وحنا كحماية المستهلك، إن شاء الله كيما راه معمر اليوم يقعد معمر حتى آخر رمضان. نور الدين، الامين العام للاتحاد العام للتجار والحرفيين لولاية تيرت. لا، اليوم الحمد لله، اليوم حنايا هذا السوق راه يبان من البداية تاعو يبان باللي سوق ناجح، parce que كي تكون كي شركات اكثر من 30 تاجر بالجملة وشركه اللي راهم اليوم راهم دايرين العرض تاعهم في هذا السوق. والسوق اليوم الحمد لله، انا راني شحال من عام نخدموا سوق رمضان، اول مرة نشوفوا السوق كبير كيما هذا اللي يتمركز في موقع استراتيجي في ولاية تيرت. وحنايا اللي يهمنا parce que المواطن تيرتي كانت عنده ازمة تاع تمويل فيما يخص المواد الغذائية ذات الاستهلاك الواسع والمواد الاساسية. اليوم الحمد لله المواد الاساسية راهي متوفرة في هذا السوق، والتزموا التجار معنا تاع الجملة باش المواد الاساسية هذه تكون على طول شهر رمضان. وحنايا المواد الاساسية على سبيل المثال الزيت، راه في خمس علامات تاع زيت، راهي خمس علامات تاع زيت راهي متوفرة وتتوفر كل يوم. الحليب فاني la même chose، راه تفاهمنا باش تكون، خاطر المنتوج تاع الحليب راهم زادوا يسربوا للجيبلي 40 طن يوميا تاع la poudre تاع الحليب. راني متاكد باللي الازمة في هذا رمضان المواطن ما تكونش عنده ازمة تاع تمويل. حنايا كاين، نعطيك على سبيل المثال الفارينه والسميد، راهم ثلاثة تاع المؤسسات اللي حطوا الفارينه تاع السميد باسعار منخفضة جدا، باسعار متنافسه. المواد ذات الاستهلاك الواسع كاع ما راهي متوفرة. اللحوم البيضاء راهي متوفرة بكميه كبيره وباسعار تنافسيه. نتمنى المواطن يعرف كيفاش يستهلك في هذا شهر رمضان وما يكونش ما يديرش ما يستهلكش استهلاك اللي يخلي المواطن يدي والمواطن ما يديش. نتمناو المواطن التيارتي يستهلك بعقلانيه هذه المواد الاساسية. بالنسبة لاسواق الرحمة. كاين في مدينة تيارت؟ لا، اسواق الرحمة حنايا اول سوق الكبير اللي رانا حليناه في مدينة تيارت وكان الاستفتاح من طرف الوالي، والاسواق الاخرين رانا نتبعوا في عين كرمس، فرندا، السوقر، الداموني، مهديه والشلاله. هذو هما اللي رانا ننظموا فيهم باش في هذا الاسبوع يفتحوا ان شاء الله بربي. حنا نتمنى ورانا درنا نداء للتجار تاعنا كاتحاد عام للتجار الحرفيين وخاصة تجار الجملة باش ينتظموا الاسواق هذو باش يعاونوا المواطن. ونطلبوا من التجار، هذا سوق رحمه، هذا شهر الرحمة، نتمناو للمواطن للتاجر باش يستحفظ على المواطن والمستهلك في هذا الشهر الكريم. بالنسبة للحوم الحمراء؟ اللحوم الحمراء، احنا اللحوم البيضاء راهي متوفرة الحمد لله، وراه تعاهد هذا c'est un grossiste تاع اللحوم وعنده l'abattoir، بتعاهد باش يمول شهر رمضان كامل باللحوم البيضاء. اللحوم الحمراء ما نتحكموش فيها احنا كاتحاد عام التجار ولا كمديريه التجاره، تتحكم فيها الاسعار. الوفرة راهي ما كانش والاسعار راهي مرتفعه. احنا على هذاك درناها comme réserve، ما نطيقوش نجيبوا اسعار. هذا السوق مديور للمستهلك المتوسط، واللحوم الحمراء ماهيش في متناول الجميع. احنا هذا السوق نبغوا يدخلوا له التجار ولا اللحوم ولا les boucheries اللي يديروا اسعار متنافسه. هذه عين يزيدوا مستقره وهابطه ان شاء الله. مستقره وهابطه خلال شهر رمضان ان شاء الله بربي، جميع المنتوجات ديالنا هابطه. ال chômage. 11000، هذا 20000 رانا حاسبينه 19000، هذا 27000 رانا دايرين 25، 35 ثاني منقصين دايرين 33 زيادة. كل واحد يشري عنده الفرصة يشارك، نديرو مع اذاعة ديالك. يدي عندنا 15 cadeaux، c'est des cadeaux de valeur يربحوهم en plus de ça. خليناها في السر هذه les cadeaux هذه. لا لا، راهم في الاذاعه. راهم annoncés، راهم معنا الاذاعه، راهم annoncés. Annoncés بلي انا شديتو normal الاشهار، راهم قالوا كاع هذو ال cadeaux باش يشاركوا. وزيادة شركات تاع راهم داروا spécialement تاع caravane، demandينا لهم يجوا يمدوا 600 cadeaux و un chèque cadeau، un chèque تاع 20 مليون. هذو يومين قبل رمضان يدوروا في احياء تيارت، يجوا مع مهدي اللي موالف يخدم les émissions la chaîne 3، ويمدوا وعدونا يمدوا 600 عملية مساكين. بارك الله فيك سيدي. هذه مبادرة قيمه، وماذا بينا التوسع يحلو الوقت. ان شاء الله.